السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا منغذي سبايا داعش ويا البارت 17. شنو انت جاي تحجين؟ اريد احجي ودخلوا علينا اشكال تلعب النفس ومقرفة، عليها تراب وصخام بوجههم حتى رموشهم متربة. لزمني من ايدي، تعاي لهون صوتك ما بسمعه. جر ايدي جر، قمت ادافع وعيوني على هاجر. هدني كلب. ركضت هاجر علي، عوفها كلب. لزم هاجر ودفعها على الحايط ورجعت لي لزمتني من شعره دفره وضربها بالسلاح. صرخت وقوة واقفة على رجلي، حسيت الدم زاد بالنزف بس وقفت، دخت، دارت الدنيا بس بيه. حجيت بتعب، هاجر اخ يا كل. قمت ارجف، انربط لساني حتى صرت ما قدرت اصرخ. اريد اوقف ما بيه، اريد احاجيج ما بيه، دمي ما بطل، شوية شوية نزف انزف رغم شدتها اللي bandage، شدوها bandage بس تحتاج خيط. النزيف بدأ ياخذني، بديت ادوخن وروحي تلوب. حجيت بتعب، وين ماخذني؟ سكتي واللي باوعلي. سحبني من ايدي وذاك ربط هاجر ويغمى عليها. شفتها لزم صدرها وفزت، فزيت صرخت ولساني خدر، يا كلب انعل ابوك انعل شرفكم. دفعته، هو لازمني، رجع لزمني من شعري. قمت اصرخ واصيح بعلو صوتي، هاجر لك كلب عوفها يا ابن الساقطة عوفها. اجى علي ضربني راجدي فر وجهي وظل يهامس ويا جلنا وانا اتطشر الدم من خشمي. رجعت وقفت دايخة، سكرت من التعب، سكبت والدوخة تلتف بنص وجهي. وجهه راد يضربني، لزمني انا، لزمني واول مرة من شعري ووفر شعري بيده. لو قد كلمتك تذبحني هنا، ما بدي اسمع صوتك، سكري تمك قصير. ابعات message لابو الحر، قل البنت متصوبة برجلها. حسنا. رجع دحك بيها وقمت ما فسر الكلام ده يحجون. اندارت عيني على هاجر، بوقتها حسيتها نظرة وتوداع وضحكتها وصحت ولساني انا لساني خدران وتدور الدنيا بعيني. بلكي تموت نموت ونروح لاخونا. دموعها بدت تجري وهذا يعت بشعري ويلعب بالتليفون. رفعت عيني على جلنار وتلتفت عليها بنت الكلب، ما حسيت غير ضربتني راشدي. هذا فز وجر شعري حيل وهي حجت، بشرب من دمك واللي اطل وطيه هو غير انتي هنا كلها مطبعة بيج. واضحك. صاح بصوت، السلام عليكم ابو الحر. نعم. بعد 5 دقايق اجت قرصتني قوي ما توجعت، جسمي خدرت من الاذية وراحت، وهي عيونها اشوفها كلها سم، شلون هجي قدرت تمثل وتتمسكن. صاح لها، جوجو شو تأمريني؟ حضري لي حالك. حجت حجة هيج ورجعت الوعي. صار ايش راح يصير؟ هاجر متمددة بلا صوت وانا واقفة على رجل وحدة ورجلي الثانية ميتة، وهذا قضبني وعدت بشعري وعدت ويلعب بجهازه. رجف جسمي رجفة خوف، قلق، توتر وألم وخوف من كل شي. لهناك وصاح، يلا معلم. حجت كلمة وحدة بحق الله طلعت من كل قلبي، أنا برايتك يا العباس. دفعني واخذني، سحبني من الغرفة ويسحل بي. صرخت بعلو صوتي وانا ابكي، هاجر ديري بالك على نفسك، هاجر هاج اخ. وخر عيني، هاجر سكري تمك، سدي حلقك. يا ربي بأمانتك، يا ربي ما عدنا غيرك، يا إلهي ما عدنا غيرك، لا خليهم يسوون بشي. لزمني من شعري ويسحل بيه ورجع لي. تقطعت وأنا أمشي عليها وأعصر، أحس أن روحي حتطلع من أدوس عليها وأعرج، وهذا أخذني ركض ويمشي سريع، كل راجدي شكل. يجيني من يشوفني اعثر انتهيت. بادت روحي وقلبي يم هاجر، ادعيلها بقلبي. اخذني وشمرني بمكان مثل الديوان، ما مشغلين اي ضوء بس كلها رجاجيل. وقعت على وجهي ورفعت راسي، كلهم رجاجيل ولابسين قوط وحيث كام بيهم لابسين شماغ يبين من ضوء القمر اللي طالع من الفتحات المفتوحة بالحائط. رفعت راسي، صاروا يحجون، ذاك يقول جسم مغري، وذاك يقول يحجي فصحى، وذاك يقول استفاد من اعضائها، وهذا يقدم علي، تقدم وحط لايت من بعيد وخشمي يصب دم. صاح منو معذب هالجمال؟ هذا جاوبه، جاوبته اكل قندرة. الواقف وراي داس بيده على ظهري ودفرني لآخر مرة، بقلك سكري تمك تنكسر رجلك يا زمال، اقسم بالله لو ما جميلة كان دفنتك هون، هو بس سعرك غالي يا وقحة. صح مرة لخ هي للبيع جديدة وبعدك بنت مشمول وسعرها كتير غالي، واللي شراي تكرمون. صرخت شنو انت جاي تحكي كلب حيوانين ابن الرجاء. دفرني وخلى رجلي اللابس بسطال كان ثقيل على راسي، دفرت رجله وصحت ما بيكم رجال كلاب. رجع دفرني واحد صوفه وصاح بصوت خشن مفهوم ما مفهوم، ظلوا يتنابهون وهذا يحكي وذاك يحكي، وانا اكرر براية العباس، انا يا العباس احلفك بزينب. بديت ادوخ اكثر واردد ويحجون حكي هواي ما اسمع، دايخة. ورجع حكي انتم كلكم تدرون ان انا احب النشوات وامهات لسان يتعضعضن. ضحكوا الرجال قال جهزها والفلوس موجودة وتدلل، مدللكم انت مو انا مو. صرخت من بين كل وجع بقلبي اكل قندرة، اقول قندرة تخسى حيوان. صاح واحد ولي، ما حسيت غير ضربة قوية على راسي وصوتهم مبروك ابو الحر. الضربة فقدتني الوعي. اصوات هواية يم راسي، مسطور وجع بكل مكان، ريحة جقاير وريحة كبريت، ريحة حرق وريحة بارود. بديت افتح عيوني، رجعت الهوسة اخ راسي، وجع بقلبي موتني، احس اكو شي ميبس على راسي، بردت احس برودة بجسمي، عظام جسمي احسها متكسرة ومتفتفتة، ما بيها حيل افتح حيل افتح عيني، اخاف افتح عيني واشوف نفسي بوضع لا. قمت اهز راسي رافضة الفكرة، توجعت اريد احترق اتحرك، متشنجة كلش ما بيه. اجى صوت رجال هو يغني نعم هنا دولتنا، هنا الرمز والاسلام، هنا العفطية هنا. فتحت عيوني بهدوء، فتحت عيوني ماكو ضوء، بس ضوء شمعة شوية وتنطفي. بقيت اركز بيها، ها عيني صح النوم، ايد هزت جسمي، فتحت عيني شوية، صار ضوء قوي بوجهي، غمضت اريد افكره ما قدرت، اخ رجلي، صوتك لا حلقك اشقة عايقة، ليش رابطيني حيوان؟ هجم علي ضربني راشدي، لو غلطتي افرك حلقك. سكت الظلمة وهو عملاق بس جسمه بي لمعة، وقف قدام كنتور ما مبين، مد ايده طلع علبة نزلها بالقاع، صوت خرخشة، فتحها ومد نفسه، فتح الجرار، طلع سلاحه بإيده وبدأ ياخذ ويخلي صوته. رجعت تغوش، حكيت بصوت تعبان عطشانة، عيوني بدت تتقلب، سمعت خطواتها تقدم، ايد خشنة صارت على قصتي ورقبتي، حكى مسخنة جايج هسه جايج. مشى هو يحكي، ربطوني بيجن، وانا وين هالسوالف؟ يحكي ويدور بالكنتور. رجعت غمضت عيني وحسيت على مي على رقبتي، فتحت عيني بهدوء مغوشة تحجب الرؤية، همست بصوت تعبان رجلي رجلي اخ رجلي. اسمعه يحكي بصوت ناصي اهدئي اجلاب كلكم خوش انتو والنعال واحد، خوش اولاد الزنا. حكيتها الجملة، ما احس غير ايده على رقبتي وهي خنقة وهي رفعة، وإلى ويحكي وصك على اسنونه ويخزر، مغشوشة وعيوني مغوشة عيوني، بس اسمع وشهك حكاية منك. بعد انجرج ويا هنا ومحمد رسول الله حتى صدك هالمرة اخلف اولاد زنا براسج، سدي حلكج وستري على روحج مالي خلكج. دفعني دفعة على السرير، رفعت ايدي على وجهي فركت عيوني، رجع مرة لخ نصين يبدو يمشي عيوني ووضحت رؤيتها عملاق عملاق اسمر جسمه مليان وشاد غترته ولحيته كبيرة، لابس فانيلة سودة وبجامة مال دواعش سودة وشاد حزام طلق على كتفه وسلاح اسود كبير شايله بيده الثانية وبكتفه لازم فوانيص. دحك بيه هو يحجي ويعلي الفوانيص. الصبح ارجع اعبي عندي شغل واحسج ما احسج نفس ما اسمعه هنا امددك وارتكب بيك القاضية واخلص منك لا من شاف ولا من درى. كون تفطس حالك حال ربعك اذا رجال هنا تذبحني وتقتلني بس مو رجال. اوكي والله مو رجال، ما تعرف تقتل وتذبح ولا لا تلحين، لو بيك خير تقتلني هين ولا تلحين كتلك ورجلك تحتاج خيوط عود من افرق. سحب اقسام ووجهها علي وغمضت ورجفت قلبي بقوة، فتحت عيوني بهدوء، صرخت مخترعة يمه. لازم الفانوس ومخلي بصفه وجهه ومدنق عليه وينظر لي نظرات تخوف. جابوا مطبوع حاجبه مطبوع، يدحك بيه وهو يضيق عيونه، عيونه كلها رموش. صفنت حكى شقد صارلك بالتنظيم وانت شعليك؟ لا ليش لا بعدين نعرف من نضوق. عافني وطلع، بس سمع الصوت طبقة الباب مفاتيح. بقيت جامدة بمكاني مر هواي، قمت احسب كل 60 دقيقة ساعة، صارت ورا 60 ورا 60. عطش صار لي هواي ما ماكله، بطني بدأت تتملخ، رجلي تون علي. شفته فاتح ايديه، حاولت اقوم ما قدرت، قلبت وجهي اشوف الغرفة فارغة كل شي ما بيها بس كنتور ابو بابين صناديق خشب كبار وخاولي وردي مشموع على الصندوق والفوانيس، ومن جهة اخرى مكان شباك مسدود ببلوكات والغرفة ما بيها باب. بغيت انتظر بطني تلوص وصوت قطرات الماي تنسمع بسبب هدوء المكان، وترتني صوت الفوبيا من هيك امور. بديت اتنفس وعيوني تدمع، صرت اعصاب وابكي واسكت ابكي واسكت لحد ما وين سمع صوت اخفال غير عبر بسرعة، يبدو كونية شايلها على ظهرها. صوت شمرة قوية، شمرة قوية صارت، واسمع صوت الماي صار قوي بالحمام مال واحد يغسل. غير عبر قدامي بهدوء يمشي بالغرفة القدامي، ظل يدور بالغراض، رجع التفت لي دار وجهه للغرفة اللي انا بيها، شال حبوب وبلع وحده ولف بالخاولي على راسه، دحك بيها، جاب كرسي وقعد قبالي، بقى يفرك بعيونه وراسه، شال القترة ما عنده شعر بس لحية، يمسح وجهه يرجع يدحك بيه والنفس مالته مسموع. حكى استغفر الله خرب. ركز فتح عيونه علي، قدم الكرسي وقال ولسانه خدران قوة نطق شسمك؟ وترني طيب يعني يتعاطى مخدرات، خاف يسوي لي شي، خاف يغتصبني. دنقت قوة رجلي ما تنحسب ما حاس بيها. رجع قال شسمك؟ جاوبني بلا لغوة زايدة ولا تنشطرين نصين، ترى تعبان ودايخ ومنتهي على الآخر. سليمة. سليمة تضحك ضحكت جاوبي شسمك؟ آخر مرة أقولها، قلت لك تعبان، قلت لك تعبان. ريام. لعد شكو تكذبين؟ رجع وقال الماكينة وراحت خرب. فتح صندوق التفت، عيون صارت على رجلي، رفع راسه شافني ارجف واتنفض، تقدم علي ويتلفت ورجع يدير وجهه ويكرر اخ الله. طلع وراح للحمام واسمع صوت واحد يستفرغ شوية وصار صوت ماي وطول عبر لابس بس بجامة الخاولي على راسه، دحك بيا ما ما عندي مواد جان خيط رجلج خايست. شفت علاليك سود بالغرفة الثانية، سحبهم ونام فوقاهم، وسلاحه أسود كبير بصفه. كل شوية يفز، كل نص ساعة لو ربع ساعة يفز. لهناك وغفيت من التعب. قعدت على صوت الأطفال، فات هو وبيده علاليك. لأول مرة أشوف شكله عدل واضح بسبب الضوء الممر والشباك مال الغرفة الثانية. يمشي ويلزم بالحايط، جكارته بيده، رفع راسه شمر العلاليك وتمدد بالممر بالطول. بقيت استفهم تصرفاته، وش يصير ياخذ، شنو ياخذ، سكران وقوة يمشي. رجع فز، سحل رجله وعيونه علي، وقف، دخل للغرفة، حط العلاليك بالقاع، فتح العلاليك سفريات اثنين، فتحها طلعت ريحة دجاج مشوي وخبز. ما عاد روحي، بقيت أضحك. حط صدر بخبزه وانطاني اللفة وقعد ياكل. شفتها بسرعة، أكلت بدون ما انطيني مجال لحد ما خلصتها. بعدني جوعانة، بطني اذتني، صار فترة ما ماكلة، وقبل أكلت وجعت. رفعت راسي الو كمل الأكل. رجع ورا ما كمل أخذ حباية. حكيت وين اكو داعشي كبسل؟ مو شغلك، لحيتك بيها وسخ وتراب، لا تلحين وبلا لغوة زايدة، قلت لك. وقف وحط ايده على الكنتور اثنين ومدنق ويون اخ، يذب نفس ويرجع يقول اخ الله. حكيت بصوت ناصي، وجع من الله، وجع مرض، الله ياخذك، لا تجيب طاري امي على لسانك يا نقس. شقد غدرين شبابين وتكبسلون، وجعه بنص قلبكم، الله يكفينا منكم اولاد الحرام. سد حلقي، انت منو؟ انت منو حتى تسد حلقي؟ خلق داعشي وسخ. وادعي بقلبي بلكي تموتني. دست دوس بالحكي، صاح بصوت عالي ايه، وصرت وضرب على الحايط ويصيح راسي خرب، عساك بالموت. التفت علي وقال هو يصب عرق وعيونه حمر، طلع جقارة ورثها وذي ذب الدخان وقال قلتي منو؟ مو مشى بهدوء، هسه بلش الشغل. قام طلع باول الغرفة، تنفست بقهر، والله من قد ما مقهورة مصرخة خشخشة بلعومي، متنفس وقلبي يأذيني. اجا ولازم ماكينة حلاقة ويمشي بطيء، هو عملاق وبحلقه جقارة. احب واعشق القويات، وش اسوي لك؟ اضحك، راح اسوي لي كل شي، بس ما احب على الطريقة التقليدية. قصدك؟ اتقدم حولي كل شوية ويفرك بعينه ويرجع يباوع، يغمض ويفرك عيونه ويقلبن بيض، يرفعهن ويهز راسه. حكى وضحك، شعرك حلو، كل شي بس حلو، بس ما احبه. بغيت اضحك وشفايفي ترجف، ما بينت خوفي، بس متت بدمي. اجى يمي، احترقت، حط عينه بعيني، ضحكت بي، عقدت حاجبي، درت وجهي بالجهة الثانية. لزم شعري وجرني الى اخ ويحكي بهدوء من بين سنونه، كم واحد نايم وياك؟ التفتت بسرعة، تفلت بوجهه ومسحها وضحك، اشرف منك ومن امك، اشرف مني وبيد التنظيم. ضحايا داعش، ضحايا بسببكم نحن هون ضحايا، تفنن مو زلمة بشوربة راحت من وراكن ساقطات. تفل ورجع قال اشتريك بفلوسي، فلس ينطح فلس، تدرين بيش باعوج؟ باع وعت له، مشت وبلعت ريق. اضحك، يضحك، ملايين، اضحك، ملايين مقابل 4 زلم تفسطون وما تخلصون حيوانات. بلع ريق، زين ما تعرفين. نزل نظراته الي ورقبتي، تدرين ايش راح اسوي؟ اطلع مليون مليون، بس مو هسه، عندي شغلة لازم اسويها. جاب شعري، شغل الماكينة الحلاقة وجاب شعري، صعد فوق وقعد على بطني. صرخت، شو راح تسوي؟ وخر. فر وجهي راجدي، قمت اصرخ وادفع بيه، قمت اصعد بجسمي وما اقدر، ثقيل بشكل، النفس بصعوبة يصعد. صرخت من وجع قلبي. حط ايده على رقبتي وجاب شفايفي بيده وسد حلقي وايده. حبست جواها. كمت ارفع بجسمي، عصر وجهي بالمخدة وهو عروكه طلعت، واون واصرخ بكلبي كون روحي اطلع. ابجي ابجي، هو دخلت الماكينة بشعري من فوق، رجع سحبني بقوة من رقبتي وقعدني. بقيت ساكتة وصاكة على سنوني، أون وإيدي قاعد عليها ويحلق بشعري. غمضت، نزلت دموعي وأنا أذكر أمي تنظف لي، تظفر لي شعري ويغثني يما البنات، تغني يما البنات عشرة وأقول قليلات يما البنات. ريمو الحلوة قاعدة على الشط، قاعد يما لك يما. فتحت عيني أشوف شعري بكل مكان. طفى الماكينة وسحب ضفيرتي، شمها وضحك: هسه حلوة صرتي. صوتي راح وصدري يحرقني من القهر. ليش يا ظالم؟ اوقفي اراويج. ذب البدي مالته، شيريد تسوي؟ حجيت وصوتي شخط: شكد بجيت، شكد تألمت، وشكد انهضمت. كان مراية وخلاها قبالي، قرعة ولا شعره براسي. صفنت وبجيت بقهر: ليش سويت بيا هيج؟ امي كانت بجيت وباوعت للسقف. امي كانت تحبه نفس الرنة حافظتها. سحب الكرسي وقعد قبالي، دفع الشعر برجليه، بس انا تلعب نفسي. يلا طول اشبع منك. نزلت عيني، شتريد؟ اريدك، اعتقني الله يخليك. no، بيا ايدز. عادي. شنو عادي؟ اي حقك، قد ما بسوي وياك ما حد لامس شعره مني. اي قابل تقول غيرت بي بسوالفها. جاوبت: الظاهر خواتك ما يحجن. ما حسيت غير فر راسي براجدي درجة من قوته، شهقت واذني رنت. حكى بشهقة ويفرك راسه بصدره وصدره: اذا اهيس حس هالمرة شعره مرة ثانية لسانك اقصه وما هامني، تفهمين؟ اخ الله. راح عافني وطلع للحمام، واسمع صوت المي وانا اشهق وابكي بحرقة. تعبت، اختنقت، شعري بالقاع، ابكي. قمت ابكي وون، رفعت رجل، ايد واقفة، ايد اوقع اقف. اريدها اروح اضربه، اريد اموت النفس، اريد انتحر. ما تشيلني رجلي، ما تشيلني رجلي، ماتت بادت. شمرت نفسي بالقاع وتمددت بالقاع وانا ابكي. لميت رجل وحدة وحضنت نفسي وقمت ابكي. صرخت وانا ابكي: الله ياخذك. صار صوت سحب اقسام ومشي سريع. ارفع ايدك.